شوف فيا، شوف فيا، راه كندوي معاك. علاش ما انت شتي؟ ما بغيتش تهضر، ما قريتي، ما درتي حتى شي حاجه. سير اخويا دير هادشي بالروايات والكتاب، زعما طفرتي بهذا الشيء، انت ما درتي حتى وزه. صافي تهنيتي. ها انت متي اصلا ما شتيش داكشي اللي كنتي باغي تعيشو. شنو ربحتي من انك تعطي للناس كلشي؟ فيما يحتاجك شي واحد كيلقاك. صافي بركه، حل عينيك، حل وشوف شبا كيتسناك. نوض تحرك، تحرك ووريهم شكون انت. شكون انا؟ بدا شكون انا كاع؟ شكون انت؟ شكون انت؟ ضحكتيني والله، كتسول بحال ما عارف شكون انت. اجي نقول لك شكون انا، اجي نقول لك شكون انا، اجي نقول لك شكون انا، اجي نقول لك شكون انا. انا هو اللي ملي كنت صغير كنت باغي نولي فنان واعر ملي نكبر. انا هو الواحد في القسم اللي فاش سولتني الاستاذة اش باغي تكون ما قلتلهاش طبيب ولا مهندس بحال كلشي، حيت عارف راسي شنو كنبغي من صغري. وفاش جاوب شاب فنان بدات كتضحك وقالت لي انت غير كتخربق. انا السبب، انا اللي ما كنت كنسمع حتى شي واحد وكنت كنسمع غير العقل وقلب. فين هي ديك الحلمة؟ فين داكشي اللي كنت باغي نوصل له؟ وعلاش وليت هاك؟ شنو السبب؟ شنو السبب؟ شنو السبب؟ علاش؟ السبب راه باين. فاش كتوصل لواحد العمر اللي هو تقريبا من 18 عام الفوق كتولي في مرحلة جديدة، وكي كي كيولي بان لك باللي انت هو مصدر الفلوس وباغي تصوفي راسك وباغي تصوفي عائلتك. صافي ما كتعرفش اين الطريق اللي خصك تشد غتكون صحيحه واين هي اللي ما خصكش تتبعها. والاكثريه ديالنا ما كيقدرش انه يكابتي داك العذاب. صافي كيولي يتجه لطريق البلية وهو ماشي لخاطرو، كيولي باغي غير يهرب من داك الضغط اللي عليه. الحياة بطبيعتها عامرة بالضغط وماشي ديما غتكون قادر تهرب منه. وديك الهضرة تاع علاش انا ماشي فرحان وعلاش كنحس بحمل ثقيل عليا راه عاد ما كتزيد ضغط على ضغط. ثق بيا صاحبي بلي راه بصح كترخف عليك، ولكن راه داكشي كيبقى غير مؤقت. وهاد الحالة اللي كتجينا راجعه بزاف الاسباب، à part داك التخربيق تاع العلاقات العاطفية ولا كاينه حاجة اللي كتزيد حمل على حمل، واللي هي العقلية اللي غاديين بها البعض منا وبعض الوالدين. يعني حتى ديك المقارنة اللي كيديروها، شوف ولد فلان شوف ولد العائلة، كتجيهم هما ساهله هكا بالهضره، ولكن يا ويلك من تاثيرها بوحدو. مرض صعيب يبرا منه شباب اليوم. شفتي في هاد الوقيته بالضبط الشباب كدوز اصعب مرحلة، كتصدق مخلي احسن فترة عندك في حياتك كدوز كلها في داك المرض اللي غا باش تخطاه كتكون درت انجاز بينك وبين راسك. صافي بركة من هادشي. هادو راه ماشي حنا اللي كنعرفوا على ريوسنا، حنا هما داكشي اللي جاي. ولا بقينا كيما هكا راه باينة فين غتوصل بينا الحالة. راكم كتشوفوا كلشي، كتشوفوا داك الناس اللي ما عرفتش كيفاش عاطيهم نفوسهم هادشي الا كانت عندهم بانهم يوسخوا ثقافتنا وحقيقتنا. حنا راه ماشي هما داك الدراري ولا داك الذكورة اللي يشطحوا ويتسناو التكبيس. حنا ماشي هما داك البنات اللي راكم عارفين وكلشي وكتشوفوا كلشي. ما عرفتش عطينا الحياة تقيدينا صدقات متلفانه. هذا ماشي هو الشباب المغربي الحقيقي. خصنا بصح نديرو شي حل باش ما بقاش مسلم، حيت حتى هاد ال contenu اللي ولا كيتسكرولا في التليفونات فيه effet كبير علينا. صافي بركة، صافي بركة من دوك المقارنات الخاويه اللي كيخليو اي واحد يدير راسو des limites وهو قادر يدير ويدير. وبركة من ديك الهضرة اللي كتخلي بنادم محبوس في واحد ال zone ما كيقدرش يخرج منها. خويا سي ما تسمعش ليهم كيف ما درت انا، حيت بصح كان حلمي هو نولي مبدع، نخرج كاع داكشي اللي عندي في الواقع وندير اي حاجة قالها ليا راسي. ولكن تبعت هضرتهم وقالوا لي هادشي غير تخربيق وكتضيع وقتك. وبصح سمعت هضرتهم، قريب داكشي اللي بغاو ماشي داكشي اللي بغيت. وصلت لداكشي اللي ما حاملوش، ما حاملوش ودايرو غير كوسيلة الدخل وصافي. فراسك انت اللي بعقلك ماشي انا، حيت كنت باغي نوصل لبلاصتك ونكون قدرت نوصل لهادشي اللي انت فيه من الابداع، وانك قادر تخرج داكشي اللي عندك كامل. وما سمعتي حتى شي واحد وامنتي وقت حتى واحد ما امن بك. فين هو هذاك اللي كان كيضحك عليا؟ قل له يجي يرجع الزمان دابا، غير تلقاني في الطريق والله ما غادي يعرفني شكون انا. وفين هي هذيك اللي قلت لها بغيت نولي فنان وسباتني؟ بغيت غير فرصة وحده نرجع ونشد الاراء ديالهم كاملين ونلوحهم في شي طار، حيت مجرد راي لاحظ ما عنده فين يوصلني، ما عنده فين يوصلني، ما عنده فين يوصلني. اي اي اي، شنو نقدر نقول زعما؟ غندوي معاك بحال خوك ولا عشيرك. وبصراحة بزاف الناس غيكونوا كيعيشوا شوية من هادشي، حيت بصح في هاد الفترة غتكون كتحاول تقلب على راسك واش من طريق غتشد، وغتلقى بزاف الناس اللي غيحاولوا يفشلوك، سواء في خدمتك او في حياتك او في علاقتك مع الناس. ونبغي نقول ان الانسان كيعيش مرة واحدة. هاد الجملة بالضبط اللي تخليك تطمح ودير داكشي اللي حلمتي به. والهضره بنادم عمرها تكون حاجز، حيت كيف قلت لك قبيلة مجرد راي لحظة غدوز مده قليله ما غيعقل عليك حتى واحد. عارف حتى واحد ما لقاها كيف بغاها، غير هو يدير السبب وربي غادي يسهل. وعيشها كيف بغيتي ماشي كيف ما بغا، وعيشها كيف بغيتي ماشي كيف ما بغا. اما بالنسبة للوالدين، اول حاجة ربي يحفظكم لولادكم، الله يسمح لنا منكم. ما بغيتكمش هذا ال message تاخذوه كانني كنشكي ولا بصح، عافاكم رخفوا وحاولوا تحيدوا من بالكم ديك الهضرة تاع ولد فلان دار وفعل. بعض الخطرات راه حنا كنغلطوا وكنطيحوا، ولكن شنو، راه حنا عاد بادين، راه حنا عاد كنتعلموا، من وراها كنوضوا بوحدنا، ما كاينش اللي يعاونك ولا ينقص عليك، حيت كله عالمو. عافاكم كي تشوفونا غالطين هضروا معنا، شرحوا لنا. كي تشوفونا سادين عينينا وغارقين حلوا لنا عينينا وجبدونا، راه حنا كنكونوا غارقين فوق الارض. راه اي ولد واي بنت في هذا l'âge راه كيسوفري mentalement قبل من انه يعاني بصحته، غير باش يصوفي راسو ويشوف عينين والديه فرحانة به. هذا ما كان، هذه هي حياتنا. المشكل ديالنا هو ما كنهضروش، ما كنقدروش نعبروا على داكشي اللي كنحسوا به. حتى حنا بالنسبة للدراري كتجينا في شكل، ما كتجيناش اننا نشكي ولا نبكي ولا شي واحد، وكي هكا تبقى ساكت. الاكثرية فينا كيولي bombe، يقدر في اي وقت يتفرقع. هاد الانسان اللي كيعاني كيقدر يدمر اي حاجة، بصح كيختار انه يدمر راسو. غير ما تزيدوش علينا، بالعكس سيبورتيونا وثقوا فينا، حيت ثقتنا في راسنا كتكون top. كنشوفوكم نتوما تايقين فينا، وسمحوا لنا الا خلينا لكم تقاسيو معانا. الله يخليكم لينا، هذا هو حالنا. اي واحد باغي يفرح ويفرح دارو راه خصو يتمرن ويسوفري، وبالرضا تاعكم وتاع الله كلشي هون. ربي يحفظكم لينا. وبالنسبة للناس اللي فرقوهم ولادهم ولا والديهم، ربي معكم، و même حتى حنا معكم. حنا ما تولدناش باش كل يعيش راسو، هذه ماشي هي الغاية من الحياة. لا، ربي خلقنا شعوب مختلفة، ماشي نفس الدم وماشي نفس العرق، بصح خلقنا باش نتعارفوا ونكونوا بعضنا البعض support، واخا غير معنويا. كنعانيو نعانيو كاع، وكنفرحوا نفرحوا كاع، نوقفوا مع بعضنا ونرسموا ضحكه في وجوه بعضنا. راه الفرحة تاع بصح هي كي تفرح الغير.